Salam alaikum, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui je vais vous parler de le système de recherche, comment faire une recherche pour obtenir des documents qui prouvent si c'est votre père ou bien votre arrière-grand-père d'un ancien français d'un statut de droit local ou bien d'un statut de droit commun. في هذه الفيديو راح نهضر لكم على كيفية البحث باش تقدروا تعرفوا الوضعية تاع الجد ولا الأب اسكو راه من يستفيد من القانون المحلي ولا من القانون المشترك. يعني كي تبداو البحوث هي طريقة بسيطة ما يتطلبش الخبراء. إذا كان لقيتوا الوثائق هذو فاللهم بارك، وإذا كان ما لقيتوش الوثائق في الطريقة اللي نعتها لكم اليوم يعني لازم لكم خبراء. هنا حاجة تولي حاجة صعيبة تصعب الأمور. فيما يخص البحث يعني كيف تبداو لي ريشيرش، أنا ننصحكم نعطيكم بعض النصائح أولية. النصيحة الأولى هي أنكم تتقدموا إلى مصالح البلديات وتحوسوا على الأب تاعكم ولا الجد تاعكم ولا أي إنسان اللي راكم تحوسوا عليه إسكو راه مسجل في لو ريجستر ديتا سيفيل أوروبيان. يعني ما قبل الاستقلال كانوا يستعملوا كانوا دو ريجستر، واحد ايتا سيفيل تاع لي زانديجيان اللي يستافدوا من القانون المحلي، وواحد لو ايتا سيفيل دي اوروبيان يقولوا له ايتا ريجستر ديتا سيفيل اوروبيان. هذو الناس يستافدوا من القانون المشترك. دونك اول حاجه ديروها تروحوا للبلديات. بالنسبه للبلديات اللي مازال يحتفظوا بهذا السجل تروحوا لتما تحوسوا عليه. واذا كان لقيتو ما لازمش يدير لك شهاده ميلاد تاع الحاليه يقول لك نسبه لهذا الخط، لازم يدير لك فوتوكوبي من لو ريجستر. بعد فوتوكوبي من لو ريجستر، فهذيك لا فوتوكوبي تبينها كدليل باللي الجد تاعك راه يستفيد من القانون المشترك. ومن بعد دير لا بروسيدور دو ريشيرش باش تعرف الوثيقه تاعو راهي هذيك من بعد نهضر لكم عليها. واما بالنسبه للبلديات اللي داو لو ريجستر هذاك وداوه لمصالح الارشيف الولائيه بوكو بليس تلقاوه في مجلس القضاء. تما داو لي زارشيف هذو لي ريجستر ديتا سيفيل. كي بدات الناس لي زاني 93 تفيق لي ريجستر هذا، كي بدات تفيق جبد لي الدوبل نحاتهم الجزائر من البلديات وحولتهم الى مجالس القضاء مصلحه الارشيف لكل ولايه. هنا بالنسبه على المستوى تاع كل واحد، على الولايه تاع كل واحد. اما اذا كان ما لقيتوش في لو ريجستر ديتا سيفيل اوروبيان لازم تروحوا مصالح الارشيف. نعطيكم لي زادريس. دونك مصالح الارشيف كاين 4 بيان سور. هنا قالك بور لي زالجيروا، هي ماشي بور لي زالجيروا، هي الناس كاع اللي كانت تابعه للديبارتمون دالجير، منها تيزي وزو، منها بويره، منها مسيله، مديه، بليده، تيبازا، بومرداس. هادو كاع كانوا تابعين، وكان ولايات واحد اخرين كانوا تابعين لو ديبارتمون دالجير. دونك الديبارتمون سونتر دالجير تاع لو سونتر، وهذه هي لادريس تاعهم 15 رو خليفه بوخلفه 16000 الجيغار. اما بالنسبه اللي كانوا تابعين للغرب وهران فهنا قالك لي زورانيز، هي ماشي غير لي زورانيز بيان سور في هذاك الوقت ماشي غير اللي ساكنين في وهران، وانما كان ولايات واحد اخرين مثل مستغانم، بالعباس، سي غيليزان الى اخره اللي كانوا تابعين يروحوا ديريكت لارشيف تاع دو رو سعد بن ربي. دونك 30007 اورون المكاري فوالا. اما بالناس اللي كانوا تابعين لقسنطينه بسكره، سكيكدا، عنابه، جيجل، بجايه، ولايات كيما تبسه، باتنا، سطيف، هذو كاع كانوا تابعين لقسنطينه. والولايات بسكره اللي تابعين لقسنطينه كاع يروحوا لادريس هذه، هنا يلقاو الارشيف لي بابي اللي راكم تحوسوا عليهم. اما بالنسبه اللي كانوا تابعين للصحراء لو سود دالجيري كيما يقولوا بور لو سود الجيريان، دونك عندنا لادريس راهي في لاواط، تلقاو السونتر في لاواط. هنا راكم بوات بوستال كيما في هذا السيت. عطلكم معلومات يعني واقعيه وحقيقيه راني اطلعت عليه، وين تقدروا تلقاو ثاني لي ريشيرش تاعكم تقدروا تقراو. ما نقدرش انا جو بو با ليكسبليكي 100% دوك السيت هذا، مي تقدروا تتبعوا. اللي ما يقدرش يقرا الفرنسي يقدر يستعمل التراديكتور تاع جوجل باه يلقى
الاخر. وكاين معلومات، كاين دي زارشيف واحد اخرين كيما يقولوا ارشيف ناسيونال دوتر-مير اللي راه اكس بروفونس. هنا تقدر دير لا ريشيرش ديريكتومون اون لين، كيما تقدر سو ديبلاسي دو بريفيرونس ديبلاسي، تلقى وثائق اكثر واكثر اللي عنده امكانيه تروح لمارسي. راه في مارسي جاي، تبعوا هذا الوثائق، هذا السيت فوزالي تروفي دي انفورماسيون امبورطون. اللي ما قدرش قلت لكم يقرا الفرنسي يستعن بواحد يقرا الفرنسي، ولا يدير لو تراديكتور هذاك يحول من اللغه الفرنسيه الى اللغه العربيه. واذا كان ما لقيتوش في المصالح الجهويه تقدروا ديروا ثاني اون ريشيرش اون لين. نعطيكم هذا مثلا كمثل، هذا سي دوك ندير لكم الرابط من تحت، نروحوا كيما يقولوا منين يبدا منا فوالا، تدخلوا في هنا. بعد انا خيرت الاخر، تقدر تخير اي بلديه. بون نديروا عين فكرون، دونك بلديه عين فكرون، مي في وقت فرنسا لازم تحوسوا على وقت فرنسا. ديروا لا ريشيرش، ولازم تستعملوا جافا، باسكو كما تستعملوا جافا في هذا السيت ما تقدروش تحلوا. ناخذوا بعين مثلا لي نيسونس، فوالا عين فكرون لي نيسونس يخرج لك هذا السيستم فوالا كيما راك تشوف. وهنا لازم تستعين بواحد اللي يعرف يقرا الفرنسي القديمه كيما يقولوا، اللي كانوا يكتبوا بها، باسكو سي با فاسيل ماشي اي انسان يقدر فوالا كيما تشوفوا. بون تقدروا تكبروا لا فوتو لا تقدروا تقراوها. لازم تستعينوا بواحد اللي يعرف يكتب، اللي يعرف ليكريتور لونسيان كريتور. هذه حنا في الاوناكرا نستخدموا بزاف هذا لو سيت، ورانا جبنا وثائق كبار من هذا السيت، وبهذه الوثائق قدرنا نسويو الوضعيات تاعهم. علاه باسكو حنا رانا عندنا هنا دي زونسيان اللي قراو الفرنسي لي زاني 60، هذوك الكبار اللي راهم اون روتريت، راهم دي بينيفول وراهم يقراو معنا ويخدموا معنا ويعاونونا. ولي زافوكا اللي راهم اون روتريت ثاني راهم يخدموا معنا، دونك يعرفوا يقراو هاد الكتابه. انا شخصيا نعرف نقراها، ما كاينش اشكال. نجيب لا لوب ونبدا نكبر ونقرا بالعقل كلمه كلمه حتى نديشيفري لو نو اي لو برينون. دونك تقدروا ديروا ريشيرش هنا، سي راه سيت مليح شباب. وماشي غير الاخر، تقدروا تلقاو اوتر اكت، تلقاو لي نيسونس، لي ريكونيسونس، لي زاك دو مارياج، لي ديفوس، لي ديسي، لي جوجمون انسي سويت. كاين بليزيور دوكيمون تلقاوهم هنا، ولقينا الاف الناس اللي كتبونا وراسلونا واصبحوا اعضاء تاعنا، يعني جرينا لهم هنا ولقينا معلومات ملاح في لو سيت هذا. واذا كان ما لقيتوش هنا، فعني المصالح واحد اخرين، كاين مصالح واحد اخرين اللي عندهم لي زارشيف تاع الجيري، مي لو كان تكتب لهم رساله بسيطه فما يرجعولكش. علاه؟ باسكو فريمون سي با فاسيل دو فير لا ريشيرش، سي كومبليكي. ونعطيكم دليل والطريقه اللي رانا حنا نتعاملوا بها هنا في الاوناكرا باه نقدروا نسهلوا الامور للناس هذو. الطريقه الوحيده اننا نمتلكوا اسرار. ما نقدرش نعطيكم الاسرار، نوضح لكم بطريقه مبسطه و كيما يقولوا افيك اون بروف. فوالا جو في فو ديمونطري بلي راه لوناكرا هذه راهي تخدم كدليل فقط، ولكن ما نقدرش نعطيكم الاسرار. اما بالنسبه اللي راهم قالوا لي بلي كاين واحد في الجزائر وعنده لي دوبل تاع الميكروفيلم، اني نقول لكم بكل صراحه الميكروفيلم هذا ولا الارشيف تاع الجنسيه ولا لي سي دي، كاين صح دي سي دي يتباعوا هكذا هنا في فرنسا، يحسبوا لك زعما يقولوا لهم لي ريشيرشور دونسين، كيف دير البحث عن الاجداد كما يقولوا. انا نقول لكم باللي لي ميكروفيلم ولي دوكري والاخر سي كونفيدونسيال، باسكو كي تلقاو البولتان اوفيسيال معناتها كاين اسماء تاع الناس اللي كان قايد واللي كان حركي واللي كان عسكري واللي دال الارض على الواحد واللي دال الاخر. تما لو كان ولات الناس اللي قاعد واللي سيديو المعلومات، بسم الله راهي قايمه حرب في الجزائر ولا في تونس ولا في المغرب. دونك كاين اسرار، والناس اللي تدي هذا لي ميكروفيلم والناس اللي تدي لي بولتان لازم يكونوا معتمدين ويمضيوا على وثائق باللي فون غاردي لو سوكري بروفيسيونيل، وما يمدوش اي وثيقه لاي انسان مهما كانت صفته الا اذا كان المعني بالامر ويثبت باللي هو المعني بالامر، سينو امبوسيبل. هذو راكم تبعثوا لي في لي جوجمون تاع الميكروفيلم. ننصحكم ما تقدموهمش السلطات الفرنسيه. لو كان ديروا بهم ملف ويفيريفيوهم ويلقاو باللي هذا ما سي با ان فري جوجمون ولا ماهيش حقيقه، راهم رايحين يتبعوكم لمحاوله التزوير.
محاولة التزوير، ويقضيو على الأحلام. إذا كانت نيتك دير دوسي د ناسيوناليتي، نسى بلي تزيد دير ناسيوناليتي إذا كان دارولك محاولة تزوير. ولذلك من المستحسن تتأكدوا من الوثائق قبل ما تبعثوهم. يعني هذه نصيحة لله. وانتم دبروا راسكم، اذا كان ماكمش مقتنعين بالكلام تاعي انتم احرار، ماشي لازم عليكم تامنوني، لان ليسونسيال. دونك نعطيكم طريقه واحده اخرى اللي نستعملوها هنا. دونك احنا عندنا ان سي دي، دونك نروح ديريكت لورديناتور تاعي باسكو الفو لانستالي. تخرج لنا هذه كيما هذه. دونك هذو لو نون دون ليستوار، دونك فوتر نون دون ليستوار. هذا السيدي ماشي ملك ليا، ملك المنظمه، جبتو برك ما نفهم لكم به. ندخل فيه يخرج لي هذه الاخر، وهذه كاع عندنا في السيدي هذا. حنا نحوسوا على اللي عندهم الجنسيه من 1900 1960. وماشي يعني اذا كان انسان ماهوش هنا كيف يدير ما عندوش الاخر، تقدر تلقاه في بلاصه راه هنا، راه يحمل اسماء، الاف من الاسماء، ولكن ماشي كاع الناس. نديرو اوفير. حنا كيف على اي اساس نديرو البحث الانسان، نديرو له اوفير. تخرج لنا نوتر فوناتر. هوب باردون، يا اون بتيت ايرور. فوالا كي تخرجنا الاوفير هذه نضغطوا على الاخر. ما نقدرش. فوالا كيما راكم تشوفوا بار باتريمون، نقدروا نديروا بار نون دو ناتوراليزاسيون، بار نون دوريجين اذا كان الاسم، بار دات دو نيسونس، بار ليو دو نيسونس، بار دات دو ناتوراليزاسيون. بار تما نقدروا نحوسوا لك يا اما ماشي لازم تعطي لي لا دات تاع اللي دار فيها الجنسيه، وانما ميم بار دات نيسونس نقدر نلقاه. بار دات ندير لا دات نيسونس هنا نقدروا نلقاو سي دي سبيسياليست. نديروا فاليد، نديروا اسم. بون حنا نديروا بحث مباشره، ما كان له نديروا اسم. نديروا بن باغ اكزومبل، بن. نبداو بن. الوغ ندير بن لان اللي بن يا بلان اون الجيري. هنا قال لك لا دات نيسونس، باردون جو ميكسكيز، هنا راني درت دات ريشيرش الاخر. دونك ندير باغ اكزومبل لو 12 04. ندير اون دات 1945 باغ اكزومبل. ندير اكزيكوتي. اوكي. باردون. فوالا اوكي. يخرج لنا هذو. نشوفوا واحد هذا 1900. ندير اكزيكوتي باه نشوف هذا الانسان هذا شكون. هذا حنا نقولوا بلي درنا هذا الانسان زايد في لا دات هذه، نديروها. فوالا خرجوا لك كاع الاسماوات اللي زايدين في لا ميم دات. فوالا دونك كاين دي فرونسي، كاين دي زاراب، باسكو كاين ثاني لي زيطاليان، كاع الناس اللي جات الجزائر في هذاك الوقت. لي زيطاليان اللي جاو الجزائر اللي ولاو كيما يقولوا معمرين، اللي كانوا عمروا الجزائر باسم فرنسا، اوتوماتيكمون يجي من الاسبان لازم يديروا له الجنسيه الفرنسيه. يجي من اي ولايه من اي بلد يديروا له الجنسيه ويتحط مع الجزائريين اللي ولاو دي فرونسي. دونك انا لا بليبار سي دي فرونسي. دونك نعاود نولي كيما يقولوا نوليو نعاود ندير البحث باسكو هنا جي في ان ايرور. نورمالمون ندير اوكي اوفير باه نفهم لكم كيف نديرو. اوكي خرجنا هذه. نعاودو البحث هذا باه نسهل عليكم الامور. ندير بار باتريمون دو بريفيرونس باه يخرجوا لي كاع. نو ندير بن. فوالا وندير اكزيكوتي. فوالا يخرجوا لي كاع لي بن لي محطوط بن. ميم كي ميم لي جاو من دوتر بي كيما راكم تشوفوا. كاين دي فرونسي لي بن، ماشي غير لي زالجيريان كانوا يقولوا لهم ابارامون بن. راكم تشوفوا بن ريشار كاين هنا جو بن ميشيل، اسماوات واحد اخرين يعني ماشي غير العرب. مي حنا كاين هنا بوكو تاع لي زالجيريان. صراحه تيرمو راني ندير في لا فيديو. دونك ماذا بيا نكملها في اسرع وقت، على هذا الوقت ما يساعدنيش. نعاود ندير البحث تاعي بار نون فاليداسيون. ندير احمد نو كومبلي، بالك نلقاو اسمه تاع احمد هنا في لي زالجيريان.
فوالا. انا ماذا بيا نعطيكم لي زالجيريان. فوالا. احمد علي، احمد كان هنا احمد علي زايد احمد بن عمار. ويعطيك المعلومه اللي راك تشوف فيها، وانا ندير مباشره باه نقدر راك تشوفوا، راكم تشوفوا كيف راهي خرجت لي هنا. فوالا. حبيت نوضحها لكم مليح باش تقدروا تفهموها تري بيان. فوالا. فوالا. هذا احمد، هذا لو نون دوريجين دو جون في بن عمار، هذه امراه ابارامون. دونك دات دو نيسونس وقتها زايده، ليو دو نيسونس اوران في وهران، دات دو ناتوراليزاسيون وقتها هزت لنا النيميرو دو دوكري. بصح اذا كان عندنا الوثيقه هذه الوثيقه ماشي ما تكفيش باه تجيب الجنسيه. هذا رانا عرفنا الدوكري تاعو. دونك لازم نعاودو نديرو اون دوموند واحده اخرى ونطلبوا الدوكري تاعو نسبه للمعلومات اللي راهم هنا بين يدينا. On détient, autant qu'organisation, on ne détient pas le décret, mais on détient les informations. Est-ce que l'abd هذا عنده ولا ما عندوش؟ نحوسوا في لو سي دي هذا يعني. واليامات هذو رانا سنينا اتفاقيات مع اكس بروفونس، واللي رايحين نهزوا ثاني انوتر سي دي وسنينا، ورانا تعهدنا باللي ما عندناش الحق نمدوا معلومات الا لصاحبها، ولازم يثبت صاحبها باللي صح هذا هو مولاه ماشي لامبورتو كي، ما ندومش هكذا حفاظا على لو سكري بروفيسيونيل. Normalement, en principe, le 15 septembre, nous allons recevoir الطلب تاعنا اللي درناه كمنظمه، باسكو المنظمه عندها الحق تدخل وعندها الحق يكون عندها دي بابي ولا اسرار. وعندنا اون اوتر تكنيك نستعملوها، دونك كم تشوفوا في البيرو تاعي الو نستعملوا اون اوتر تكنيك، هي ان احنا كمنظمه نمتلكوا سر اللي هو هذا. وعندنا لي بولتون اوفيسيال من 1865 الى 1926. هذو لي بولتان اللي راكم تشوفوا فيهم كاع راهم تحت الخدمه تاعنا، ومنا نقدروا نخرجوا لي دوكري تاع الناس اللي عندهم. ولي دوكري تاع الناس هذو ماشي غير دوكري ناتوراليزاسيون ولا فرونسي وانما هذو فيهم بزاف اسرار، منهم شكون اللي كان قايد، شكون اللي كان رئيس شيف دو تريبي، شكون اللي خدم لفرنسا، وشكون اللي كاين لي جوجمون تاع لي تيران، كاين العقود تاع لي تيران، كاين بزاف حوايج في هذا الاخر، اسرار كبار. سي نورمال انا على بالي بهم، ما نقدرش نفشيهم، لان شي لو كان نفشي الاسرار هذا يعني نخلق مشكل للجزائر، ولا نقدر نحطم المنظمه هذه، لان الاتفاقيات فريمون ماشي حاجه لعب، ماشي حاجه. دونك انا نعطيكم مثلا، انا عندي هنا اسم بعث لي شخص من الجزائر، بعث المنظمه، انا ندير له اون ريشيرش، واذا كان راه يسمع وغير يقول مبروك عليه، راه دا كواطو. هذا الانسان من وهران، ولكن الاب تاعو اسمه حسن مسعود. الاب تاع الجد تاعو اسمه حسن مسعود. قال لي نحوس على الاخر، حوسنا على لو دوكري تاعو في لو كيما يقولوا في لو سي دي اللي نعطيها لكم، اوتوماتيكمون لقيناه باللي عنده لو دوكري الناس اللي ديفوني فرونسي اون 1903. حنا واش نديرو؟ ندخلوا لهذا لو ريجستر، ما يخفالكمش انا راكم تشوفوهم سي سامبل، بصح كي تدخلوا شاك عام عنده الاف، كاين الاف الوثائق اللي راكم تشوفوا فيهم، كاين الاف الوثائق ماشي باجا واحده والله. سا برون دي طون بور فير دي ريشيرش فريمون. ولكن انا لقيت طريقه ونستعملوها كاع كيما راكم تشوفوا. درت حسن هنا، دونك نولي البدايه تاع كيما يقولوا هذا الريجست باش تشوفوهم من الفوق، باش تشوفوا كيف ندير. فوالا جبناهم سي ديجا يعني بعثنا خبراء، بعثنا 10 خبراء لمصلحه الارشيف، وبداو يصوروا فيهم بالواحد. ومن بعد خدمناهم سو فورم بور سكاني دي ميلي دو بابي، سا نوز ا بري 5 كون دو ترافاي باش وصلنا للنتيجه هذه. الو نتوما تقولوا لي في الجزائر بلي كاين عبد يجيب لكم الميكروفون، رانا 5 كون وحنا نخدموا عليهم. كاين فريق متكون من اكثر من 18 شخص يخدم على الشيء هذا بمده 5 سنين. دونك كيما راكم تشوفوا فيه، هذا هو لو بولتان اوفيسيال. السيد هذا قالك تاع 2003، راني دخلت في تاع 2003. دونك ندير هاد الاسم وراني كتبتو حسن، نبدا بحسن ونبدا لا ريشيرش تاعي، تخرج لي هذه اللي راهي اب، لقيناها خرج ديريكت. دونك كيما قلت لكم حسن مسعود، هاوليك حسن مسعود. الور ريبريزونطون دو كوميرس، ني de parents marocains
لو 26 جونفي 1865 نمورس اورون في وهران دومورون ا تلمسان، هو زايد عايش في تلمسان. دونك لو كان تبعوا هذا دونك تقدر تلقى شوفور، هذا بارزومبل سان فرونسي جا من الخارج، فان اكل بالك يكون ايطاليان ولا من اي جا من يعني جا من هذوك المستعمرين اللي جاو على باش كيف تقول لهم لي بي نوار، جا ولا فرونسي سيتي ان شوفور. وكاين هذا مسعود ان ريبريزونتون دو كوميرس. كاين ثاني فمات فام حسن تسمى ساسفو بلي مرت هذا ني لو تسمى ما قالوش واش تخدم ساسفو بلي سي فام او فوايي. كان فو إسعاس يقدر يكون جويف سان كوميرسون كيما تقدروا تلقاو لي ميليتير. الوغ على هذه فوالا مارك سولدا كوم تشوفوا سان سولدا، هذا باك سولدا ثاني. واش يقول لك سولدا؟ دونك كيما قلت لكم في البيلت في لا فيديو تاعي اللي فاتت، ما تشوفوش اسكي عنده وثيقه تبازيو على انه عسكري ولا عنده وثيقه تبازيو انه سيفيل. لازم تحطوهم في الميزان تعرفوا عسكري ولا سيفيل عندهم ان سول دوكري، تحطهم مع بعض. هاك تشوف هذا سولدا، هاك تشوف هذا سولدا، هاك تشوف هذا سولدا ثاني، احمد بن العربيستان سولدا، وانت تقول هذا سبيسيال دي سولدا. نو ماشي غير دي سولدا، نروحوا لتحت هاوليك ريبريزونتون دو كوميرس، هذا سان شوفور. يعني لو بولتان تاع الناسيوناليتي محطوطين مع بعض، محطوطين على حسب التاريخ وعلى حسب لا ديكلاراسيون ولا لا دوموند. وكي تلقى واحد كيما هذا واش لازم يعطيك صاحب هذا اللي لقى لك هذه، يعني اللي راهم يقولوا بلي بولتان نعطيك الدوكري، لازم يعطيك هذه الوثيقه اللي محطوطين مع بعض، اسماواتهم كاع تلقاهم مع بعض، وزيد يعطيك لو كاشي هذا اللي لازم ولي دوكري تاع افون 62 ماهمش محطوطين، باسكو الناس اللي بعثوا لي هذوك الوثائق تاع الميكروفيلم كاين فيها لو ريبوبليك فرونسيز في الكاشي، مي في حقيقه قبل الاستقلال كانوا يقولوا لها لو غوفرنمون. شوفوا غوفرنمون جينيرال سيفيل دو l'Algérie. دونك الكاشي ماهوش محطوط لو غوفرنمون سيفيل دو l'Algérie، محطوط ريبوبليك فرونسيز. و ريبوبليك فرونسيز كاين تحت في فرنسا، ما كاينش تحت في الجزائر. في الجزائر كاين تحت هذا. اذا كان ما لقيتوش هكذا لو كاشي كيما هذا، عرفوا بلي الوثيقه هذيك اللي استخرجتوها ما كاش منها. وزيد يعطي لكم الوثيقه هذه مع البولتان هذا، يقول لك بولتان اوفيسيال، لازم هذه ثاني كدليل، باسكو لاني 1903 لو نيميرو دو بولتان اوفيسيال، لازم يعطيك لو نيميرو دو بولتان اوفيسيال اللي كيما راك تشوف هكا. تجيك هذه لاباج مع لا دوزيام باج، هادو يجيو مع بعض. ويزيد لك لاباج هذه اللي نعتها لك من الفوق، هذه اللي راك تشوف. ويزيد لك لاباج وين محطوط الاسم تاع الاب تاعك ولا الجد تاعك. بهذه الوثيقه احنا نديروا دوسي ونطلبوا مباشره الجنسيه، لان الانسان هذا راه مستفيد من القانون المشترك. وكاين ثاني اون اوتر بروسيدور افير، وراني فهمت لكم يعني لي ريشيرش كيف يتنداروا. وكاين دوتر سيرفيس اللي نتصلوا بهم ونروحوا ليهم ديريكت، باسكو سي دي سيرفيس لازم واحد يروح سور بلاص، ماشي بلا دوموند كيما راكم ديروا في الجزائر. لا بليبار يديروا دي دوموند ويقولوا لهم ما كاش ما لقيناش، سي نورمال. اذا كان ما عندكمش دي ناس اللي يخدموا تم ولا اللي يكسر راسو ويحوس لك، وين يلقى لك سي دي ميليي دارشيف. ايماجين حنا عندنا لي بولتان هذو وراهم كل بولتان فيه بلوس دو 3000 باج، وين يلقى لك انت الاسم واللقب تاع جدك؟ يقول لك ما لقيتش. دونك دو بريفيرونس استعملوا الطريقه اللي حكيت لكم عليها، اللي تقدروا نتوما ديروا ديريكت لي ريشيرش، ولا كلفوا الخبراء. ماشي معناتها كي حكيت لكم على لوناكرا ولا كيف تخدم نقول لكم باللي باه نعطيو لكم هذه الوثائق لازم تجيو لوناكرا ولازم تسجلوا. لا، اذا كان عندكم طرق واحد اخرين ولا دوتر سيرفيس غير تكلوا على ربي. انا مانيش ندير لا بوبليسيتي لوناكرا، باسكو لوناكرا راهي غنيه عن التعريف، وانما نفهم لكم جبت لكم باسكو جي با لو شوا، ما كاش من نجيب لكم دي زيكزامبل باه تقدروا ديروا لي ريشيرش. هذا هو الحل الوحيد، نجيب لك كيف تخدم لوناكرا باه تفهموا نتوما كيف تخدم لوناكرا. ونزيد نقول لكم وجيت با اوبليجي دو مسويفر، ماشي لازم عليكم تبعوني، لان هذا مجرد راي، وعطيت لكم كيف راني نخدم وراني مقتنع من الخدمه هذه انا والزملاء تاعي. انا عطيتكم معلومه نتوما وزنوها وشوفوا هضره تاع واحد اخرين، شوفوا دي زيكسبير اللي راهم يقولوا لكم بلي ماشي هكذا ولا هكذا ولا. انت شوف الناس واش يقولوا لك، شوف هذا الخبير واش يقول لك، زيد وزن هضره تاع واحد خبير واحد اخر، زيد وزن خبير تاع كاتب عمومي، تقدر تلقى معلومات عن كاتب عمومي بسيط وما تلقاهمش عند ان اكسبير.
يعني كونوا متاكدين انا عطيت لكم الراي تاعي وعطيت لكم الخبره تاعي كيف راني نخدم وكيف رانا نخدموا في المكره وكيف رانا نتعاملوا مع القضايا مع الاخر. وانتم شوفوا اذا كان شفتوا باللي الراي تاعنا صحيح خذوه بعين الاعتبار وتبعوا وتكلوا على ربي، واذا كان شفتوا باللي كاين اللي عطاكم طرق واحد اخرين ربي سهل، ربي سهل. بون كوراج ونفرحكم ان شاء الله بالتوفيق. اما بالنسبه زيد لكم يعني حاجه وجعتني، انا عندي بلوس دو 500 صديق امي في الفيسبوك، ولكن في القناه ما كانش 500 مشترك. يعني وليتوا نتوما تديو المعلومه، انا واش نحس هنا يا اما ما تعرفوش ديروا الاشتراك ولا واما تكتفوا وتشوفوا في الفيسبوك لي فيديو باسكو نبارطاجيهم في الفيسبوك، ويا اما انكم تاخذوا المعلومات لروحكم تسمى ديزيغويست تبعوا غير روحكم. تسمى انا نعطيكم معلومه انت فوزالي لابروندر، تاخذ المعلومه اللي عطيتها لك وديرها لصالحك بلا ما تحاول تساعد واحد الناس وتنشر وتبارطاجي مع الناس واحد اخرين. انا عطيت لكم معلومات للناس جاع ماشي ليك وحدك، ولذلك انا ماذا بيا منكم ديروا ان بو دي زيفور، تشجعوا الناس باه يشاركوا، باه نعرف باللي صح المعلومات اللي راني نقدمهم تفيدكم وتفيد واحد اخر، ماشي غير نتوما. اما اذا كان استحوذتوا على المعلومات وخبيتوا كلش ليكم وما حبيتوش تكشفوا المعلومات للناس، فلا داعي باه نخدم لي فيديو هذو نحبسهم ما نزيدش نخدم. دونك انا ماذا بيا يعني تشاركوا وتفيدوا الغير ماشي غيركم. ويعطيكم الصحه. وراني نطلب ثاني مرة أخرى لازم عليكم تشاركوا، لازم عليكم أبوني في القناة باه تقدروا تشجعوني وأنا نزيد نعطيكم معلومات. ربي يعطيكم الخير إن شاء الله ونتمنى لكم النجاح وبالتوفيق إن شاء الله.